صباح الخير الناس تفرجوا في كافيين الكل كالعاده انا ورمله اليوم باش نقدم لكم الماتينال. صباح الخير رمله. صباح الخير نجوى. صباح الخير عباد تفرجوا فينا الكل. سافا لباس عايش. لي روبريك دي جور اليوم معنا روبريك توريزم باش يكون معنا سي روني ترابلسي بالتليفون باش نحكيو على غريبه، ومعنا الانفيتي دي جور اللي هو فيتيرينير دكتور بليغ باش نحكيو على الحيوانات. وقبل هذا الكل باش نشوفوا رمله شنو حضرت لنا في الريفيو دو بريس اليوم. بيان سور كي العدد 10 سنين وتوا جينجل ريفيو دو بريس نعاودو نرجعو. L'article الأولاني النجوى يرجع بنا l'attentat اللي صار في Tripoli. Ali Larraïd exprime sa compassion envers la France après l'attentat de Tripoli. C'est en tous les cas Ali Larraïd a condamné fermement dans un communiqué publié aujourd'hui en cette triste occasion cet acte criminel, soulignant que le gouvernement tunisien conjuguera continuellement ses efforts aussi bien à l'échelle nationale qu'internationale pour lutter contre le terrorisme. Au moins le message est clair. Pour une fois, un communiqué qui va dans un sens, ça a le mérite d'être clair et net, au moins, même si peut-être on va avoir des critiques dans ce sens-là, mais à l'échelle internationale, en tous les cas, un message clair que la Tunisie est contre le terrorisme. فماشي ما نرحموا شويه le tourisme في تونس. L'article الثاني اللي super important, très important, où il est Tunisi, il faut qu'il fasse attention à ça, à télécharger le brouillon de la nouvelle constitution. Donc مشروع دستور جديد نجموا نلقاوه فما تلقاو le lien في business news نجموا تمشيو télécharger le brouillon وتاخذوا prenez le temps après 2 ans اللي خلصنا منهم برشا فلوس معناتها دو كوا فيغ بوتيتر 5 ايكول 6 اوبيتو اللي قاعدين نخلصوا فيهم بمجلس تاسيسي. دونك بروني لو طون اون دمي اور ولا ساعه من زمان اقراو فيها لو برويون وشنو خرجونا او بو دو سي كيلكو موا شنو خرج لنا المجلس التاسيسي. دونك جو فو ليس فما لو لين vous pouvez trouver le lien sur Business News. Donc le brouillon de la nouvelle constitution عملوا عليها نظره. Je pense que c'est le plus important de nos jours, c'est de savoir شنو فما في وسط الدستور. ما يسالش ناخذوا شويه وقت نقراوه نشوفوا شنو justement par rapport للحريات. C'est très important. كانت هذه الريفيو دو بريس نجوى. احنا نمشيو ديريكتومون جينجل توريزم ويعاود يرجع معنا سي روني ترابلسي كما قالت لكم نجوى جوست قبل الريفيو دو بريس باش نحكيو على غريبه مع سي روني ترابلسي. ا tout de suite. الو وي صباح الخير سي روني ترابلسي معنا كما قلت بالتليفون باش نحكيو على غريبه. سي روني الموسم على غريبه وقتاش يبدا وشنو هي التحضيرات اهم التحضيرات اللي حضرتوها في الموسم السنة؟ صباح الخير. اليوم الغريبه بداو تحضيرات كمان كبيره دوبي ابري سيمان وزوار نتاع الغريبه جاوا من هلا حتى هما موجودين. فما اللي جاوا على تونس فما برشا جاوا على جربه وكل يوم قاعدين يجيو بيسكو الزياره كما تعرفوا في نهار الجمعه ونهار الاحد. ولاحظنا في جربه معناها فما امن كبير وتعزيزات باهيه. الناس الكل معناها اللي لا بور ريوسير سو بيلغيناج كي تري امبورطون معناها الثناء على خاطر معناها الموسم السياحي مازال ما تحركش والناس الكل داكوردو باش معناها نجاح زياره الغريبه الثناء يكون معناها ان ترومبلان بور ريوسير لا سيزون توريستيك وسورتو le retour des touristes ou والتوانسه de confusion juive اللي هم مستنسين يجيو الزياره ويزوروا تونس وان شاء الله معناها فريمون السنه تعدى زياره غريبه من احسن ما يرام ان شاء الله. Justement, si René, je voulais vous demander comment ça se présente justement ce nez. Est-ce que quelles sont les premières images qu'on a à la Ghriba? Comment ça se présente? Comment est l'ambiance, le nombre de personnes? L'image, c'est quand même فما حاجه ديكسيون اللي هي معناها شفنا les habitants نتاع ليل دو جربه اللي هما متشوقين معناها يستناو في الزوار المغربه ويشجعوا فينا برشا يشجعوا فينا ويحبوا يعاونونا. الناس الكل هنا معناها يد في اليد في جزيره الزربه يحبوا فريمون زياره الغريبه تنجح برشا على خاطر الناس الكل حاسه اللي فما كريز كبيره في جزيره الزربه
وزاد نحبوا زاد اليوم قاعدين نخدموا من ليماج نتاع البلاد زاد اللي يلزمنا معناها نحبوا نوريو الخارج ليماج نتاع تونس الحقيقيه هي بليتو معناها التسامح والتعايش بين الديانات، وهذه جربه معروفه معناها بالتعايش ما بين الحضارات والدنيا كل. ونحبوا زاد البلاد تعاود ترجع، مي نحسوا فما امبيونس زاد حتى في الخارج، نحسوا اللي فما الناس تحب تجي. سي غوني الاقبال السنه بارابور العوام اللي فاتت فما عدد كبير والا نقص العدد؟ لا على العام الاول ما نقص العدد، العدد باش يجي اكثر من العام الاول بشويه. اما بون فما اللي يفو سافوار كي معناها الغريبه جات شويه في الفاكونس سكولير فرونسيز، معناها تقلق شويه خاطر فما عائلات خذات ديجا احتياطات نتاعهم اللي بارتي معناها باسي لي فاكونس في نتاعها. الور لكن حسينا اللي فما دوموند كبيره على الويكاند هذا على جربه، وسورتو حسينا العباد معناها اول مره نحسوا اللي يحبوا يرجعوا لتونس، عندهم حسينا اللي عندهم ثقه في السيكوريتي وعندهم ثقه في معناها في تونس، بدات ترجع لهم بشويه بشويه. هكا الثقه السيكوريتي اللي كنا نحكوا عليها بدات تتنحى بشويه بشويه. سي روني اسكو كيما عملوا وزوري دي فيزيت اوفيسيال من الحكومه التونسيه سنه والا فوزالي ça va être والله الفيزيت اللي حاجه اللي في علمي اللي وزير السياحه نعرف اللي باش يجي نهار بالوقت نتاعو نهار الاحد، معناها نهار لو جران جور معناها ديمونش. الباقي مازال ما عنديش معلومات بريسيز. على كل حال احنا نحبوا نفرحوا بالناس الكل، ماذا بينا الناس الكل تجينا بحذانا وتأيدنا وتشجعنا والدنيا كل. ومرحبا بهم. يعيشك. سي غني، شنو اهم التحضيرات والا الاستعدادات الامنيه؟ كيفاش الجو تويكا في جربه؟ والله الامن نشوف فيه، انا نشوف فيه من سواء من المطار ولا في وسط الجزيره وطور معناها الفيلاج نتاع الغريبه ولا في الغريبه مام وفي النزل نحسوا فما تعزيز امني، وشفنا الامن معناها موجود برشا وفما كنترول باهي والدنيا كل. وحتى حاجه تفرق معناها السكان جربه معناها فرحانين برشا اللي الامن موجود ومعناها ويرتاح. مي اظن اللي معناها الحكومه كما نقولوا ولا ميلو باكي في حكايه السيكوريتي، وتحب فريمون كو زياره الغريبه تنجح 100%. ان شاء الله ان شاء الله ينجح سنه موسم الغريبه. ميرسي بوكو سي غوني طرابلسي كان معنا عبر الهاتف من جربه. يعطيك الصحه سي غوني ونهارك زين. سلامه يعيشك. اهلا. ميرسي بوكو سي غوني. رملة نتعداو directement notre premier invité du jour اللي هو سي حسام عاشور. À tout de suite après le jingle. صباح الخير. كان ما زلتوا كي خلطوا علينا في كافينا على تونس، خلطت علينا اول انفيتي واللي هو سي حسام عاشور، كاتب عام جمعيه الايثار للاعمال الخيريه في كامارت. صباح الخير سي حسام. مرحبا بك. مرحبا بك بحذنا. سي حسام، باش نبداو نحكيو اول حاجه على الجمعيه، نعرفوا بالجمعيه وقتاش بدات وشنو هي اهم الاهداف اللي تبعثت من اجلها الجمعيه. جمعيه الايثار للاعمال الخيريه هي جمعيه خيريه موجوده في كامارت، تعنا في مرحله اولى بمنطقه كامارت اللي هي منطقه فهم برشا ناس ما يعرفوهاش، منطقه في الضاحيه الشماليه نتاع تونس. الجمعيه هي من الاهداف نتاعها اني تربط صله مع الجمعيات الخيريه. باغ اكزومبل مثلا يجونا ديكا نحن كجمعيه خيريه مرات يجونا ديكا صحيه نربطوا غريسون مع جمعيات تعنى بالصحه باغ اكزومبل، تنسقوا يعني مع بعضكم. وكمل من الاهداف نتاعها زاد عندنا كفاله اليتامى ونعاونوا لي زيتيديون ولا الطلاب اللي ما عندهمش معناها يقراو في الفاكولتي وما عندهمش كيفاش باش يخلطوا الانسكريبسيون تاعهم ولا ترونسبور، يجيو يكونتاكتيونا في اي وقت باش نعاونوهم. زاد عندنا الارامل زاد نتلاهوا بهم، ثم عندنا زاد فقراء يجيونا قبل ونعملهم كمنحه اجتماعيه باش مع بعد دراسه الحاله نتاعهم والحاله الاجتماعيه نتاعهم نديو الدوسي نتاعهم البلديه والمعدمتيه باش يعملوا، وهم غاديك عاديو لواحد وزاره الشؤون الاجتماعيه باش يعطيهم منحه.
تسهلوا العمليه باش للعباد اللي يجيو باش خاطر با فورسيمون يعرفوا كيفاش يعملوا لو بروسيس. جيتو ما يعرفوش هكا على يجيونا باش نعاونهم. فما برشا حوايج، فما ناس تجيو على تحسين مسكن، خاطر فما مساكن القدوم على ما عندهمش لي موان باش يخلطوا معناها باش وما معناها يجيو من تحسين مسكن باش هما دارهم يبقى في عنده هو وما يتكسرش عليه معناها وقت الدار تبدا الهدم واحد. قداش من واحد انتم في الاسوسياسيون سي حسام؟ نحن 10 من الناس. وقتاش بديت الجمعيه بالضبط؟ جديده يعني بعد الثوره ولا قبل الثوره؟ هي وقت انتشينا نهار 4 اكتوبر 2012. قمنا بأنشطة منها فما. شنو هي أهم الأنشطة اللي قمتوا بها لي زاكسيون اللي عملتوها؟ أنشطة قمنا بجمع التبرعات الثياب. قمنا بجمع الثياب باش تبرعنا بهم المتساكنين في منطقة قمرت. وقمنا في المولد قمنا زيد قفة زعما قفة المولد أعطينا فيها معناها كل ما فيها قصد المولد معهم طرف كسكسي وطرف حليب طرف يعني الأنشطة نتاعكم موسمية مربوطة بالعيد مربوطة بالمولد وإلا على يعني على طول العام أنتم قاعدين تعملوا في ديزاكسيون؟ خاطر ميزان جمعية في طور ميزان جمعية جديدة على ميزان ندرسوا في الحالات فهمتك واضح. سي حسام نخلي لك الكلمه اللي كنتي شنو يعني الانشطه المستقبليه للجمعيه شنو باش تعملوا؟ فماش حاجه جديده؟ فماش تنسيق اخر مع جمعيات اخرين قاعدين تتعاونوا مع بعضكم باش تقوموا بالعمل نتاعكم هذا؟ فما كونتاكتينا جمعيات موجوده في منطقه المرسى على امل ان نقوموا بانشطه خيريه في فصل الصيف اخر يصير نوعا ما بعد رمضان باش نقوموا معناها كيف ان كرماس نلموا فيه التبرعات وفما معناها فما باش نبيعوا دي برودوي واحد باش هما ندخلوا اكثر موارد للجمعيه ونتبرعوا بهم المحتاجين. واضح. ميرسي بوكو حسام، شرفتنا ان شاء الله بالتوفيق في العمل نتاعكم في الجمعيه. كونتينياسيون ان شاء الله ça donne des idées à beaucoup de gens. احنا نمشيو نتعداو ديريكتومون لي نيوز ان فرونسي مع مهدي حواس ونعاودوا نرجعوا افيك لانفيتي لو دوزيام انفيتي دو جور معنا دكتور بليغ بن سلطانه باش نحكيو على لي انيمو دو كومباني. تو سويت. صباح الخير مرة أخرى في كافينا على تونسنا. خلطنا الروبريك لانفيتي دو جور واليوم معنا دكتور بليغ بن سلطانة فيتيرينير كما قلت من الأول. صباح الخير دكتور بليغ، مرحبا بك. ميرسي. نخلي رملة هي اللي باش تحكي معك. جوستومون حسينا العوام لي دو ديرنيير اني فما بلوز او موان كنت دون لي رو معناتها سيتي ميم سي سي تري نيغوسيابل مي لي انيمو اون بروني سوان. وانت قلتي ديرنييرمون اللي لا راج بشويه بشويه رجعت لتونس. كنت تفسرنا كومون كيفاش قاعده ترجع وكومون يريميدي وبعد نحكي على حاجات اخرين. Bon, merci pour l'invitation. Pour question, quand même, ماهيش سهلة. Donc, il y a des facteurs où faire, c'est un sujet كبير quand même. Il touche beaucoup la santé نتاع العباد أكثر منها santé animale وهي علاقة ما بين الاثنين en fait. Donc, قبل c'était plus ou moins, il y a une implication dans les municipalités. Exactement, le بلديات, les municipalités, الدولة معناتها الإدارات نتاعها نقولوا نحن البلدية كل ما هو لاهي بالتنظيف بالحماية نتاع الشوارع نتاعنا نتاع كل شيء كله تابع البلدية مي فما سيرفيس لاهي بتو سكي الحد من الحيوانات معناتها ليميتاسيون تاع تو سكي انيمال ايرون. Et même si les méthodes sont très discutables, il faut les dire. méthodes. أنا de quelque part ça me réjouit معناتها qu'ils le fassent plus. عندك حق mais تعرف les méthodes dépendent toujours mais les moyens. Donc on ne peut pas demander à faire des stérilisations, des campagnes de stérilisation. Madame ما فماش budget مخصص spécialement للحكاية هذه. رغم اللي معناتها البلدية توفر نوعا ما une vaccination gratuite مثلا contre la rage.
si vous trouvez un animal, par exemple, dans la rue, نجم تهزو ويعملوا لك une vaccination بلاش. Et bon, les gens ne le font pas et n'ont pas forcément le... المشكلة العبد يخاف. هو الحيوان زاد ما يقربش للعبد والعبد ماهوش باش يقرب له. هذا فما الفاكتور نتاع الخوف شوية موجود. دونك حيوان في ميليو complètement معناتها الميليو يشونجي تبدل ياسر فهمتني. لي بوبيل نحن نحكيو على قبل معناتها قبل كانوا سي فغي الكرتوش والرش وكذا يخرجوا نسمعوهم حتى في الليل يخرجوا للاعوان يضربوا معناتها على الكلاب سايبه في بلايص معينه ينقص العدد مهما كان ينقص خاطر لاغاج تو سكي شارج بارازيتير الكل هذاك فيه مضره معناتها يا توجور دي ريسك pour l'abed, le milieu. Et donc, concrètement, un petit qui à la rage est de retour Fitouns. Exactement. Comment est-ce qu'il y a eu des cas sur. Est-ce que ça a été éradiqué complètement قبل وتوا بشوي بشوي قاعده ترجع والا le nombre كثر والا il y a eu des cas sur des personnes ce serait grave. Exactement. Quand on parle que la rage رجعت, on parle pas de la rage des animaux, on parle de la rage نتاع العباد. C'est que قبل on a des cas معناتها réussis, on va dire معناتها كعبه على في العام سي ليميتي معناتها نسمعوا في سبيطار معين هو été mordu ومشى مخر hop un animal il a chopé la rage et voilà et les symptômes ظهروا ou déclarés. Primo parce que peut-être avant il y avait pas énormément les déclarations ما كانوش ظاهرين donc نجم يكون هذا واحد من les facteurs. اثنين على خاطر النمبر نتاع عدد الحيوانات الموجوده توا في الشارع والريسك طلع خاطر كان اقل ما اللي قلت لك كانوا بكري يخرجوا يضربوا على الحيوانات تنقص العدد نتاع توا تلقى دي مود دو شيان معناتها دي 50 دو شيان في الشارع دي كارتيي كيما نقولوا نحن بلوز او موان on va dire chic quoi حي النصر فوالا تخرج دي كارتيي كيما كيكا حدائق المنزه سي دي كارتيي اللي فيهم برشا عباد تسكن فهمني. في الحاله هذه شنو نعملوا؟ شنو باغ اكزومبل واحد يبدا متعدي يشوف كلاب هكايا شنو يعمل يعني باش يتفادى المرض هذايا وباش يتفادى الكونتاكت نتاعهم باش ما تصيرلوش دي بروبليم اكثر من وقت اللي انت تلقى روحك في سيتوياسيون افيك دي شيان ماكش تلقى روحك وحدك راه معناتها ماكش تلقى روحك وحدك باش تلقى روحك وحدك ماكش تلقى روحك قدام كلب واحد. C'est pas très rassurant. Voilà. Donc peut-être le conseil اللي خاطر لهنا سهله ياسر باش تهز كرهبتك وتدور ولكن ماشي على ساقيك تحاول ما تجريش وكذا وتبدل الثنيه ما يلزمكش تجري باش ما تخليهمش يجريوا في جرتك فهمت. Justement, est-ce que c'est juste les chiens ou il y a d'autres animaux justement qui peuvent ramener la rage? Les chats, les rats aussi. Les rats avec toujours c'est موجود partout mais les rats pour avoir un contact avec un rat. Vraiment, il faut vivre dans les égouts. Voilà, mais il faut avoir des rats à la maison. Ça, c'est par contre موجود. Mais باش تدخل le contact avec un rat, c'est مش كيما le contact avec un chien. ولا avec un chat. Surtout le conseil لهنا وقت اللي نراو كلب في الشارع مثلا وكلي تحن عليه وتحب تقرب له لكن ما تعرفش الستاتيو نتاعو. فوالا كيفاش يبدا الكلب اللي مريض كيفاش يعني لي سيني فوالا. لا راج سي اون انتيتي معناتها باثولوجيك كبيره ياسر معناتها دي سيني اون بو با دي سي ان شانجمون de comportement. Bon, quand on ne connaît pas l'animal, c'est pas très évident. C'est un changement de comportement. Et شنو الحاجات الظاهرة يعني تتنجم أنت تشوفهم أوتوماتيكمان وتلاحظهم يعني على الشيان ولا فما برشا حكايات يحكيوها معناتها الناس يقول لك تصب عليه الماء يموت وعينيه حمراء. Surtout un chien qui change de comportement. ولا يكون gentil, il devient très agressif, ou bien le contraire. Il peut être gentil, il peut être agressif, il change complètement. C'est-à-dire, ما عادش تعرف الحيوان نتاعك. Mais on n'est pas arrivé. Cliniquement, وقت اللي نخلطوا, on voit les signes. Parce que ça, le problème, c'est que vous voyez un animal qui est anormal, qui est plus ou moins affaibli وباش يخليك تمسه. خاطر هو un chien errant, il a une distance de sécurité limitée, 2-3 mètres. ما تقربلوش ولا باش تقرب له il va vous attaquer
ولا باش تقرب له باش يهرب. دونك ماهوش هكا اللي Mais ils attaquent pas, mais un animal n'attaque pas forcément وحده. C'est surtout, dans ce cas-là, on parle aux adultes. Certes, un adulte va comprendre, mais le problème, c'est les enfants. Déjà, si les enfants, vraiment, en ce moment, les risques de danger sont énormes. Que ce soit en voiture, que ce soit des adultes ou des animaux. Il faut justement dire à ces enfants, dire aux parents qu'il faut que leurs enfants fassent attention. Parce que la rage est de retour, Fitouns, et qu'il y a des cas sur des humains. Voilà, il y a des cas sur des humains. Il y a surtout, je crois, 5 cas déclarés. Et on ne parle pas de cas de rage sur les animaux. Ça, des cas, on les voit une semaine sur 4, Gina cas cliniquement, diagnostiqué à la table clinique. Après, il faut voir le prélèvement, envoyer à Pasteur pour dire vraiment que c'est la rage. Mais on suspecte la rage. Et on demande barcha le propriétaire, attention, il faut faire vacciner votre animal. C'est pas normal. Il ne sort pas de la maison. Mais c'est pas ça. On ne peut pas limiter ça. Et il rafle, il يخرج القطوس لجنينه ينقز il est griffé, il est mordu, et de retour j'ai une maladie qui m'a un chien تخرج تدور بيه ما تعرف يخبشوا قطوس يخبشوا يقدموا كلب. Et voilà. Mais quand vous dites justement des cas sur des personnes, c'est des cas... C'est-à-dire déclarés avec... Il y a des morts avec la rage, bien sûr, de personnes. La rage tue. J'en sais que la rage tue. Mais il y a la rage tue aujourd'hui, Fitouns. Oui, malheureusement la rage في تونس ولا رجعت معناتها هكاك قريب باش نرجعوا أول حاجة تعملوها كي تجيكم كا يعني نتاع واحد عضو كلب ولا لا بون مش هما جينيرالمون يجينا pour demander des conseils معناتها فهمتني يجي يقول لنا فوالا قدمني كلب وكذا. faut surtout وقتها في الكا هذيك prendre le chien parce que le chien يولي معناتها c'est un chien suspect. Et le prendre تحطه معناتها يدخل عند الفيترينير مهما كان معناتها اي فيترينير يمشي له il garde l'animal pour une période d'observation. Soit il y a une évolution, donc la maladie évolue même en présence de traitement, donc le cas d'observation, le vétérinaire ما يعملش un traitement, il suspecte un animal qui a la rage, يحط له الماء يحط له الماكله يقعد يثبت فيه. Donc si ça évolue et c'est vraiment cliniquement où l'animal il moute بالرage تتعدى la période de latence هذيك l'animal يخرج يروح على روحه systématiquement من لحظتها وقت اللي يجيب الحيوان نتاعو نبعثوه معناتها ديريكت نرجدوه للباستور يمشي للانستيتو باستور يبدا لا فاكسيناسيون نتاعو contre la rage un antirabique العباد. En même temps, le vétérinaire, il reste en contact avec le service responsable. On est encore loin, Fitouns, des associations de protection des animaux et de tout ça. Dans ce cadre-là, les municipalités, elles ne sont pas en train de faire leur travail. Et ce qui me fait peur, c'est que peut-être du jour au lendemain, ils firent. Et donc, ça sera le massacre. On aura des cadavres de chiens partout. Non, mais voilà. Oui, il n'y a pas, en tant que vétérinaire, vous n'avez pas une association, vous n'avez pas une coopération, vous n'avez pas quelque chose, justement, pour faire comprendre aux autorités tunisiennes, il y a là où il faut prendre des précautions sans pour autant nuire aux animaux qui existent dans les rues. Voilà. Sans partir dans le massacre, disons-le, je suis pas en train de, j'ai pas envie de défendre les méthodes qu'ils avaient avant. À partir de minuit, ils font بو على خوه يقتلوا معناتها يلموا في الواحدين ساعات مديش ميت complètement mais quand même يطيشوه مع الباقي. Il y a pas une autre méthode. هما يضربون يخليهم غادي. اي لي ساعات يزوهم لي ساعات يزوهم. Justement, vous êtes assez nombreux quand même, les vétérinaires Fitouns. Vous comptez pas faire quelque chose dans ce sens? Nous, on est prêts pour faire des trucs, pour faire des campagnes de stérilisation, pour faire. Mais il y a toujours, il y a l'organisation matlouba. Le problème qu'on n'est pas assez organisé pour خاطر يلزم
يلزم فما اللي موجود en Europe par exemple les associations qui par exemple يلزم يكثروا les associations اللي يدافعوا على الحق نتاع الحيوان اللي يتلهوا les chiens et les chats errants. Ils ramassent par exemple les chatons, les chiots. Ou les associations هما ينسقوا مع les vétérinaires مع بعضهم. Un vétérinaire il peut être il peut travailler il peut aider une association travailler gratuitement ولا gratuitement ولا بمقابل رمزي. خاطر فما شكون خاطر راهو pour stériliser pour une association pour faire par exemple une campagne de stérilisation on arrive à stériliser 20 قطوس 5 chiens فهمتني c'est un travail نتاع نهارين معناتها يدو في يد خوه matériel et tout كذا donc ولا gratuitement ولا بمقابل ما هذه حاجه اخرى تكون ما بين l'association والvétérinaire. Mais d'après vous c'est un problème de santé publique pour le moment. C'est يلزم الدوله نتاعنا توعي حتى شويه في التلفزه معناتها تقول فوالا خاطر لي اسوسياسيون هذوما قاعدين خارجين فهمتني ومحتاجين برشا دعم وكان يحبذ ذلك وكان يعيدوهم في التلفزه يعملوا لهم شويه بوبليسيتي يقولوا فوالا يا دي اسوسياسيون فو بوفي فا دي نيميرو لي اسوسياسيون هذوما يتمتعوا حتى بدي سوبفونسيون حتى صغار معناتها بور فير دي ريفوج. الدوله يا سيدي تبني دي ريفوج وتكريهم حتى كان لازم لي اسوسياسيون. راهو فما عباد تحب تعمل برشا خدمه وتحب ابار خدمتها تعمل دي زيفور وفما لي زيفور موجودين مي سامحني يتلموا 3 ولا 4 عباد يحبوا الحيوانات ويمشيوا يكريوا لوكال ويعملوا اسوسياسيون ومحامي وكذا ويعملوا لا ستاتيو كل شيء ومن بعد يسو تروف افيك 500 ولا ما نعرفش افيك 50 ولا 100 شا في دار و50 شا افيك بودجي نتاع 200 ولا 300 دينار معناتها اكل دو طون ان طون يمشي واحد يرمي لهم كرذونه فيها 5 ولا 6 قطاط يرمي لهم 10,000 يقول لهم فوالا ولا يجيو يهزوها معناتها. راهو ساعات حتى pour nous les vétérinaires on reçoit des appels معناتها سي يحكي التوعيه العباد قالوا عندي ما نعرف شنو وقتات بلي هيجيو تهزوهم هيجيو تهزوهم معناتها هو ما عندوش نوسيون تاع انه باش يعمل ليفور على ليميت باش يركب في كرهبته يهزهم والبلاصه ويحط ولا ديبوزي. Supposons qu'il y a un refuge. Il y a beaucoup d'abandon de chiens et de chats. Ils prennent des chiens et des chats et il y a beaucoup d'abandon. والله فما أقل. توا والله أنا اللي قاعد نرى اللي فريمون معناتها ولا عنده كولتور نتاع فواغ معناتها ثقافة الانيمال دو كومباني دخلت ياسر وفما برشا عباد ولات تعطي شوية وقت. راه موش تعمل حتى ايفور تعطي طرف وقت. وفما برشا عباد تحس معناتها تحس il a envie d'avoir un animal mais عنده الكونترانت نتاع الوقت ولا عنده الكونترانت نتاع الصغار ولا الكونترانت نتاع الخوف خايف يدخل لك ساعات تجيك ما نعرفش كونسلتاسيون تقول لك معناتها تجيب ان انيمال وتجيب ولدها وتقول لك معناتها اول حاجه بعد بونجور سي بلي اما راني انا جي ان انيمال وكذا وراني شريته جديد شنو نجم نعمل له مثلا نورمالمون هذه الكيستيون الاولانيه باش تسالها انت فيترينير هي كليونت انت تحب تجاوبها فهمتني هي تجي تقول لك تحط لك قطوس على الطاوله ولا يحط لك قطوس على الطاوله يقول لك اسمعني انا خايف على الصغار انا خايف على الصغار خايف على الصغار معناتها وقولش عليك هذيك سي اون بومب وبالوقت معناتها فاهم وقت اللي باش تتقبل نجوى تفهمك دون سو سونس يدخل لك ديجا خايف تعرف انت ديجا اللي هذيك باش يعمل فاكسان ماهوش باش يجي الغابيل باش تعطيه دواء ماهوش باش يستعملوا باش يخلي حتى اللي نولدوا يطير النفحه بعد يطيشوا مادام هو ماهوش مقتنع راهو الانيمال هذاك il va se trouver dans la rue كان مش في une semaine dans un mois كان مش dans un mois donc c'est un travail de l'État des autorités et des gens والله نحن العباد وحدنا نجموا نعملوا برشا خدمه فهمتني يعني قلت لك سي سامبل il faut motiver توا كيما انتم معناتها يعطيكم صحه معناتها بارلي دو سوجي كيما هكا رغم اللي راهو السوجي هذا يهم ياسر الصحه نتاع الانسان وراهي مشكله كبيره وقت اللي واحد يروح من داره ما ينجمش يدخل باب الدار يقعد محصور في كرهبه حتى كل الكلاب اللي بحذا الكرهبه تمشي وفما راهو يجي يقول لك راهو نحن بحذا دارنا عندنا قد وكذا وكذا وكلب ماهوش بخلينا ندخلوا شنو نعملوا نقول لهم اطلبوا البلديه ولا اطلبوا السيرفيس نتاع يقولوا لا نطلبوا ما يجاوبنا حتى حد يقولوا ماهيش خدمتنا
سورتو نحن بعد ما ثورتنا كذا كذا كثر حنا لي بوبيل ولات معناتها مانيش باش نكريتيك ما نحبش نعمل كريتيك على البلديه وكذا ديجا معناتها هما سي عندهم مشاكل كو باش نزيد ننقدهم من اما فوار دي بوبيل هكاك بثلاثه ولا 4 ايام بيان سور اون فا افوار دي انيمو ايرون معناتها باش يلقاو منين ياكلوا ويولدوا ويتخباو ومن بعد تقول وقتها نوليو نحكيو على الغاج اللي يجي من جربوع معناتها الغا وقتها يولي موجود باش يمشي يقدم العباد خاطر كي نراهو تحت الحيط يجري كيما القطوس يولي بيسكو لي بوبيل متخبي فيهم فهمتني هو كي يقدم القطوس والقطوس يولي Donc il y a combien de cas justement خاطر قعدت choquée par cette Lélé c'est choquant خاطر quand même il y a eu combien de morts suite à la rage est-ce que tu as un معناتها c'est pas معناتها ما نجمش نعطيك ما عندي j'ai pas des statistiques معناتها واضحين خاطر il faut demander معناتها لوزارة الصحة وكذا mais à peu près 5 morts معناتها ce qui est énorme ce qui est quand même اللي متاكد منه اللي فما طفل صغير في الريجيون تاع جندوبه ولا كذا فهمتني تي موردو ça c'était parce qu'on a eu un animal في الكلينيك فهمتني qui était mordu qui avait la rage فهمتني on manipulait l'animal bon avec même les précautions بعد ما مات était positif donc مشينا كنا نعملوا في فاكسان donc وقتها سالنا بالحق قالوا لنا وهذا الحكايه راجعه بقويه وما فيهاش برشا باش تسال عليها غيان كو تشوف توا لي شاتون في الوقت هذا خاطر توا الميزبان نتاع الحيوانات الكل ابخي اون بيريود دو شالور اي تو تري تروفي دي شاتون بارتو معناتها مطيشين ولا يكرازي بالكراهب ولا كذا يفو جوست ايماجيني كو الحيوانات هذوكم راهم دون 6 موا باش يعاودوا يعملوا بورتي اخرى ça va très vite ومن 1 ل6 من 6 يوليو 7 معناتها دونك واحد وحده ومن بعد افوار 5 شاتون يوليو 6 كل واحد باش يجيب 5 شاتون il faut multiplier vraiment معناتها زيد تكثر اكثر الحكايه Ça me dérange pas ça personnellement. Ça c'est vrai, c'est un vrai problème. C'est un problème. C'est un problème نعيشوه كل يوم اما ما نلاحظوش فهمتني خاطر هذايا يتوش la santé. On le sent pour les chiens en tous les cas peut-être pas pour les chats ça a toujours été le cas اللي هما partout خاطر ما كانوش يقتلوا القطط في الشارع mais pour les chiens c'est vrai qu'il y a un nombre phénoménal de chiens dans les rues. Donc parfois même une campagne de stérilisation ce serait pas mal. Des campagnes. Des campagnes de stérilisation. Des campagnes de stérilisation. Donc un appel aux associations qui s'occupent de ça. Il faut juste un appel pour les gens d'aider les associations. Pas pour les associations. Les associations عندهم كان l'énergie pour faire l'énergie. مانيش نقول الفلوس. L'énergie pour باش يحطوا وقت pour faire ou organiser des journées, sensibiliser les gens. Ça موجود. معناتها فما عباد نهار السبت ولا حد نتاعها قادره باش تقعد من تعطي 5 سوايع ولا 6 سوايع باش تقعد تحكي على القطاط سواء كيفاش يلزمها تمشي للفيترينير كيفاش يلزمها تعمل فاكسان كيفاش يلزمها تعمل كذا اتونسيون راهو لاغاج كذا اتونسيون راهو يا لي بارازيت راهو العبد يغيس كذا المونتاليتي نتاع العباد هي تتبدل فهمتني لكن كي تعمل هكا وهكا وهكا عمرك ما تلقى روحك في المشاكل هذه دونك واليوم تقول لا لو حلينا ما نمسوهش ما نعملولوش فك علينا منه pourquoi pas aller aider des gens اللي يعرفوا كيفاش يتصرفوا. واضح. واضح le message. J'espère que le message est bien passé. Merci beaucoup. C'est un sujet اللي اخترته انت ولا بلا يعطيك العافية. C'est super important. On donne pas d'importance à l'animal فيتون. Moi ça me fait mal au cœur personnellement. Si vous voyez moi le problème ديما نقولوا خاطر par exemple avoir un animal à la maison c'est très important de le stériliser de le castrer. يدخل فيها لو كونتكست حرام باش نحرموا انا من لا ريبرودكسيون نتاعو كذا كي va être malheureux اول ما تجيه معناتها que le Tunisien moi personnellement je pense le Tunisien être privé de reproduction et très malheureux. Non, je parle de l'animal et c'est pas la même chose. Et c'est pas la même chose. Franchement, c'est pas la même chose. Surtout par exemple pour un chat. Je ne parle pas de chien. Pour un chat, la période de rythme, la période de chaleur, le chat, il est très gentil à la maison. Il commence à marquer son territoire. Ça devient très, très, très difficile de vivre, de cohabiter avec un chat qui par exemple, qui urine partout à la maison, les odeurs insupportables, qui crie toute la journée. Une femelle soit un mâle, il a envie de sortir. On bat pour sortir. Il va se trouver dans un milieu, dans un biotope, on va dire, qui est
qui est plus naturel. ما عادش naturel. Donc على غالب ما عادش نعيشوا في غابه وهو يخرج يصطاد الفار وياكل ويلقى يدور معناتها ويدور دولاب لبرا ويرجع للدار يقعد وسي بيان معناتها وهذاك قطوس عايش عيشه ناتوريل معناتها ينقص في الجر ويصطاد العصفور وياكل كذا ولا يخرج يلقى كياس دوبل فوا وموتور جايه تجري وهو يلي اوبليجي بور معناتها بور ساكوبلي يلزم تصير لي بورسويت بين لي شا يلزم تصير العياط والصياح في الليل خاطر سي با ان تروك très agréable pour les chats. Et donc, ouais, les girènes, ils تقلقوا ياسر ما عادش ينجموا يرقدوا في الليل يولي يحطوا في الدواء. Donc on a des chats morts. Oui, بدا قطوسك ولا قطوس غيرك فهمت ميت. Ouais, elle a écrasé par une voiture. Sans parler de morsures, des abcès, اللي تصير في les bagarres نتاعها. Donc قدام هذا الكل une castration, c'est rien du tout. En plus une castration ça nous معناتها نحن نربحوا اللي ما هو القطوس هذاك مش باش يعاون باش يجيب 5 قطاط ديجا قطاط البرا عاملين مجهودهم هما ديجا خايمين بالوجه خايمين بالوجه هكاك دونك على ليميت هذاك بيدو يقعد في دويرته نضيف فاكسيني امور مريقله اي بوركوا معناتها يكون نظيف محليه ان سي موا ولا غير ولا يروح لك الميكانيسيان ازرق متخبي تحت الكراب وكذا من بعد زاد ديغوتي تولي تحب تخرج وتولي ما عادش قابلته فهمتني. Je comprends parfaitement ce que vous êtes en train de dire. Voilà. Bon, bah, prenez conscience que quand on prend un animal de compagnie ou elle حتى راهو كلب في الشارع ولا قطوس c'est une responsabilité, c'est un être vivant. معناتها نحكيو على الاسلام والمسلمين وكل شيء c'est un être vivant. تدخل فيه الدين نتاع حرام سون بونسي لي ريسك الاخرين مش حرام كي تجي عامل فراكتور ولا حرام كي يبدا عنده ابسي ولا حرام كي يبدا مكسر ساعات معناتها يجيونا دي كا اللي ما فيش معناتها شنو لو تريتمون فو تانيزي الانيمال ليه حرام ليه معناتها ولا حرام الاولاني ولا حرام الثاني انا ما عملنا حتى شيء معناتها فوالا لو شا دخل من خرج من هنا وشكون مسكين الكل خاطر إلي سو لا ريسبونسابيلتي نتاعك راهو هاو الحرام وقت اللي تتحاسب عليه وقت اللي يخلط اللي تاع خايب مو جو بونس كو هذاك معناتها مشكل جو سوي با تري معناتها كالي باش نحكي على الحرام والحلال مي لا انا جو فوا كو كون لو ميليو شونج دي هنا نحن نتبدلوا علينا نحن تو مش في الكياس راكبين على جمل على معناتها انا راكبين على كرا سي فوالا لو ميليو شونج اي اون ايفولو اي دونك سا سي با دي ريغل اللي جدد علينا راهم يبراتيكي من 1980 ولا حاجات هذوما لي زوبيراسيون هكا دونك على ليميت اون في on fait le nécessaire pour le nécessaire au cas où. C'est clair. Prenez soin de vos animaux. On a pris le temps de parler de ça parce qu'on n'en parle pas beaucoup malheureusement sur la télé tunisienne. Merci beaucoup docteur pour les merci. Merci beaucoup Najo. احنا نكونوا هكا كمان l'émission نتاعنا اليوم نتقابلوا غدوه فرد وقت فرد بقعه. Très bonne journée à tous et à demain.